بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم نكملو في الدرس تاع l'arithmétique dans Z. غننتقلو للدرس الثاني، la division euclidienne، ولكن باقي غنكملو التذكير في بعض الخصائص وبعض ال relations ات ديال la divisibilité. Donc قلنا، اشنو قلنا؟ قلنا a divise b، alors b égale k fois a. هادشي شفناه. شفنا حاجة أخرى، هو كي أن A et B et C appartient à Z، alors si A divise B et A divise C، alors A divise toutes les combinaisons linéaires entre A، B et C. وهذه غنشوفو سميتها la preuve ديالها. Donc pour voir cette preuve، نمسحو السبورة باش نبينوها. Donc كيما قلنا، عندنا A B C appartient à Z. Si A divise B et A divise C، alors il divise toutes les combinaisons linéaires، يعني quel que soit A, alpha et bêta appartient à Z. هذه bêta. Donc A divise toutes les combinaisons linéaires entre A, B et C. B plus bêta. Donc comment، كيفاش غنديرو باش نبروفيو على هاد القضية؟ يعني نبداو هنا، عندنا A divise B et A divise C، alors donc أنا A divise B، alors B égale à K fois A. هاد A K appartient، avec K appartient à Z et K prime appartient à Z. عندنا هاد جوج الأعداد، جوج nombres appartient à Z، et donc عندنا أن A divise C، alors شنو عندنا حاجة أخرى؟ يعني C كتساوي K prime fois A. هادي من جهة. من جهة أخرى غنبداو هنا، d'où، حيث شنو عندنا؟ عندنا alpha B plus bêta C. اشنو كتساوي هاد القضية هنايا؟ اشنو كتساوي؟ كتساوي، يعني غنعوضو هادي بهادي وهادي بهادي، tout simplement. يعني غنهزو K fois A، غنضربوها في الفا، حيت هنايا عوضنا B بالعدد ديالها، وغنديرو هاد C بالعدد ديالها مع هاد bêta fois K prime fois A. اشنو تنلاحظو هنايا؟ تنلاحظو واحد العامل مشترك هو A، يعني غنعملو يعني A fois alpha K plus bêta fois K prime، quel que soit alpha et bêta appartient à Z. يعني هادي غنحولوها ل L، يعني هادي divise هادي. يعني هادي، هذا هو la preuve الاولى، بروفينا عليها. اشنو شفنا من بعد؟ هذه برهنا عليها. عندنا واحد la proposition اخرى، عندنا واحد la proposition اخرى هي A divise A pour tout عندنا واحد la proposition يعني مهما يكون. عندنا هاد جوج تاع les propositions، عندنا هاد a divise a pour tout a. هادي il suffit que k égal 1، يعني ناخدو 3 نضربوها في 1 تساوي 3، يعني 3 divise 3، حيت إلا هزينا هاد 3 تساوي 1 fois 3. يعني il suffit، إلا بغينا نبروفيو عليها، il suffit que prendre هاد k égal 1. نبينو هاد الثانية هادي، عندنا A divise B et B divise C، alors A divise C. Donc غنبداو من هنا نوصلو هنا. Si A divise B et B divise C، donc اشنو غنديرو؟ عندنا B يساوي K fois A avec K appartient à Z. هادي ديما خص في الورقة الامتحان تكتبوها. عندنا K appartient à Z، عندنا A divise C، B divise C، يعني C يساوي K fois B. K prime avec K prime appartient à Z. مزيان حتى لهنا مزيان. عندنا هاد جوج حالات. Alors A divise C، كي غنلقاو هاد القضية؟ يعني هاد B نعوضوها هنا، يعني C يساوي K fois A fois كي قلت لكم، يعني هاد B غنعوضوها بهادي. عندنا C يساوي K prime هادي fois K، لأن B تساوي K fois A. هادي نعوضوها أنها تساوي L، هي L fois A تساوي C، يعني C A divise C. علاش؟ حيت L fois K. احنا بروفينا على هاد القضية هادي، سهلة بزاف. بروفينا عليها. Donc ننتقلو لل division euclidienne.